Yeah. This is Magic Nigga Production. Extortion and RK on the mic, bitches. Hey! صدق انا احب اخواني وشبهك بالنعم، ولا افكر حتى بيك، والله ما توصل البال. على بالي في الشخصية لكن انك نعم، عامل نفسك تدرب لكنك عفت محتال. لو فكر حلا عندك جروب لا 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 اطفال، يلا جاوب يلا حارب وانهزم تعال. كلها راحت يا الحبيب باقي وحدك، كلها شطحت واخرت عنك صدق ما حد يشفع لك. المايك يا شريك خلى اقول له منو اني، احفر اسمي على جثة حتى عمره ما ينساني. اني ارجع يا ابن الكلب قل لي هل من منافس ما اعبر الاطفال وعلى شكوكم دوم دايس. اني نازل اليوم يا شريكي extortion motherfucker، we gonna make a fucking explosion على راس كل من حاول يتحرش بينا، عايزين ندوس على الراس كده ناسينا. تاني group على هيدي هاي المرة، اكبر واحد هو بيكم كان حمار ويطيح فرة. لو يغني وعنده group منشول يشرب حبوب، لو يفيك لو يقم صاير هبب دروب. هيدا الملك هو بيكم عاشقي هانا مكتوب، مو ترى ال group ولك كنا هرنوب. يعني شنو وش ترجع تطول شعره خرنوب، لما تعسى وانا هنا يتأدب يصعب حبوب. تقبل هذه البوسة على راسك من حمامك، ليش تصير مثل الفارة لما اوقف انا قدامك؟ ادائك سيء بالمختصر يعني انت فاشل، لا تحاول تندب بيا ترى والله طلعك حامل. اكو فرق بيني وبينك اني فوق وانت جوا، ما يهم ار جي مهما صاحب شد وعوى.